دخول شهر رمضان الكريم، أعاده الله عليكم بالخير واليمن والبركات. حلقة النهاردة هي استكمال لسلسلة الحلقات اللي هتساعدنا ازاي ننظم مذاكرتنا. مهارة النهاردة هي مهارة المقارنة وهيكلمنا عنها مستر تامر. Welcome to the Monday Talk. أهلا وسهلا بكم. النهاردة هنتعرف مع بعض على واحدة من أهم المهارات اللي بتساعدنا إن احنا ننظم طريقة مذاكرتنا، وفي نفس الوقت تضمن لي إن أنا وصلت لفهم عميق من المعرفة اللي قدرت إن أنا أحصلها على مدار العام الدراسي بتاعي، وهي مهارة المقارنة. أهم حاجة في الجزئية ديت إنك تكون متقن للأربع خطوات اللي بتشتمل عليهم مهارة المقارنة. تعالوا نتعرف عليهم واحد واحد. في الجزء الأول، يا ترى الخطوات الأربعة اللي عندنا ديت هتبدأ بإيه؟ الشيء الطبيعي والمنطقي إن احنا نكون في البداية بنتكلم على المعرفة السابقة اللي عندي. إيه يا ترى اللي أنا أعرفه بالفعل عن الموضوعين اللي أنا عايز أقارن ما بينهم دول، بحيث إن أنا أقدر أسترجع كل المعلومات السابقة اللي هتساعدني وتفيدني بالإضافة طبعا للمعلومات الجديدة اللي أنا هتعرف عليها دلوقتي، وننظمهم مع بعضيهم باستخدام واحدة من الاستراتيجيات اللي هنتعلمها سوا. الخطوة الثانية بتيجي بعد كده، وهي دراسة ووصف الموضوع الجديد اللي عندي. مثلا عندي موضوعين عايز أقارن ما بينهم، يا ترى إيه المعلومات الجديدة اللي أنا هتعلمها؟ هنا ممكن أستعين ببنك المعرفة ب LMS اللي هيساعدني في إن أنا أقدر أوصل لبعض المصادر الرقمية اللي بتسهل عليا التعرف على معلومات جديدة ممكن أكون ما كنتش أعرفها قبل كده. الخطوة الثالثة اللي بعد كده هتبقى إن أنا أحدد إيه هي معايير المقارنة بتاعتي، ايه هي نقاط التشابه والاختلاف اللي كانت ما بين الموضوعين اللي احنا كنا بنتكلم عليهم او اللي احنا عايزين نعمل المقارنه دي ما بينهم. الخطوه الرابعه والاخيره، يا ترى بعد اللي انا عملته ده هل انا قدرت استوعب واقيس جوانب الفهم اللي انا قدرت احققها؟ عشان كده الخطوه الرابعه بتاعتنا بتتكلم على مراجعه الفهم دوت. هل انا فهمت بشكل صحيح؟ في حاجه لسه محتاج ان انا اراجع عليها؟ هو ده اللي هنقدر نتعرف عليه دلوقتي بمثال مثلا من ماده التاريخ. احنا بندرس حضارتين مختلفتين، واحد في الوحدة الثالثة وواحد في الوحدة الرابعة. مثلا لو انا عايز اعمل استدعاء لكل المعرفة السابقة اللي كانت عندي، مثلا المعلومات السابقة دي ممكن تكون فين؟ حاجات انا اتعلمتها في سنة رابعة، في سنة ستة، في الفصل الدراسي اللي فات، كل دي بسميها معلومات سابقة لان انا لسه بتكلم دلوقتي في الفصل الدراسي الثاني. طيب بعد كده النقطة المهمة اللي بعديها، وهي ان انا هبتدي استزيد بمعلومات جديدة. المعلومات الجديدة ديت اقدر اوصل لها ببساطه باستخدام QR codes اللي اقدر اعملها سكان، هتوديني على بنك المعرفه، هتوديني على LMS، اقدر اتفرج على المصادر الرقميه ديت عباره عن فيديوهات، مقالات، ايا كان طبيعه المصدر دوت. طيب بعد ما عملت سكان للQR كود، اقدر بعد كده ارجع تاني للجدول بتاعي. ما تنساش حاجه مهمه، الجدول اللي احنا بنستعين بيه ده واحد من الاستراتيجيات المهمه اللي بنسميها جدول الاستنتاجات، اللي بيقدر يساعدني ان انا انظم المعلومات بتاعتي. لو انت فاكر احنا كنا اتكلمنا على المعلومات السابقه اللي انا تعرضت لها قبل كده، زائد المعلومات الجديده اللي انا طلعت بيها من خلال QR كود او المصادر الرقميه اللي احنا وصلنا لها من شويه. نيجي بعد كده ننتقل للخطوه الثالثه اللي بتتكلم فيها على معايير المقارنه بتاعتي. معايير المقارنه ديت هي اللي هتملى بيها الجزء الاخير الخاص بالاستنتاجات النهائيه. الاستنتاجات النهائيه اللي انا طلعت بيها زي اللي معروضه قدامي دلوقتي. طيب ده هيفيدني في ايه؟ هتفيدني في الاساس ان انا اقدر بعد كده ابروز الشكل النهائي بتاعي. ده المنظر جدول الاستنتاجات بعد ما كملت كل البيانات الموجوده فيه. في عندي معلومات سابقه، في عندي معلومات اتعلمتها من المصادر اللي اتعرفت عليها، ودي كانت الاستنتاجات عشان تساعدني ان انا في النهايه اقدر اطلع بالمقارنه النهائيه اللي عندي، وهي دي كانت الغرض بتاعي. طيب بعد ما خلصت المقارنه ديت، فاضل الخطوه الرابعه والاخيره، وهي التاكيد على الفهم وجوانب الفهم اللي انا قدرت احصلها من خلال الجزئيه دي. لما راجع على الفهم بتاعي، هرجع استعين مره ثانيه ببنك المعرفه من LMS. الصوره اللي قدامي ديت من موقع LMS، اقدر من خلالها هستعرض حاجات كتيره زي مثلا اسئله واختبارات، لعبه تعليميه، وشكل تاني للتدريب على موضوع الدرس اللي عندي. دي امثله لبعض المصادر اللي ممكن استعين بيها عشان اطمن ان انا بالفعل وصلت لمرحله الفهم، واطمنت ان انا عملت مراجعه جيده على اجزاء المنهج اللي انا درستها. بعد ده يجي هنا دورك بيتمثل دلوقتي في ان انت تستفيد من اللي اتعلمناه دلوقتي، الخطوات الاربعه اللي احنا ذكرناها وطبقناها على درس في التاريخ، ينفع انها تطبق في اي ماده دراسيه انا بتعامل معاها. مثلا على سبيل المثال ماده الاحياء.
في عندي تطبيقات الوراثة والموضوعات المتعلقة بيها وقوانين السيادة في علم الوراثة اللي احنا برضو بندرسها في الأحياء. مش بس كده، مادة الفلسفة في عندي أنماط وأشكال التفكير الفلسفي المختلفة، أقدر أعمل مقارنة كبيرة ما بينهم بتساعدني زي ما اتفقنا في البداية إن أنا أقدر ألم أجزاء كبيرة من المنهج ولكن في وقت قصير. كل ده بفضل إن أنت أتقنت مهارة المقارنة. أتمنى يكون العرض دوت كان مفيد بالنسبة لنا ونقدر نطبقه في أي مادة دراسية مش بس اللي اتعرضت. نشوفكم على خير. ودي كانت نهاية حلقتنا. شاركونا في التعليقات نماذج المقارنة اللي عملتوها وانتوا بتذاكروا. تابعونا على صفحتنا على الفيسبوك واليوتيوب، وما تنسوش تعملوا اشتراك للقناة وتفعلوا جرس التنبيهات. انتظرونا في حلقة جديدة وماندي توك جديد.